أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والنازعات غرقا والناشطات نشطا والناشطات نشطا والناشطات نشطا والسابحات سبحا والسابحات سبحا والنازعات غرقا والنازعات غرقا والناشطات نشطا والناشطات نشطا والسابحات سبحا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا فالمدبرات أمرا فالمدبرات أمرا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة يوم ترجف الراجفة يوم ترجف الراجفة يوم ترجف الراجفة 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 تتبعها الرادفة تتبعها الرادفة الرادفة قلوب يومئذ واجفة قلوب يومئذ واجفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة أإذا كنا عظاما نخرة عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة كرة خاسرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة كرة خاسرة كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإن
فإنما هي زجرة واحدة فإنما هي زجرة واحدة واحدة فإذا هم بالساهرة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى هل أتاك حديث موسى هل أتاك حديث موسى حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى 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 اذهب إلى فرعون إنه طغى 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 فقل هل لك إلى أن تزكى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فأراه الآية الكبرى فأراه الآية الكبرى آية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى نكال الآخرة والأولى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى نكال الآخرة والأولى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى
बंद कर दे उठ के। करना आता है।